سلام البنات، سلام الدراري، سلام العيالات، الرجاله كاع اللي كيتفرجوا هذا الفيديو. دونك جيسبر تكونوا بخير وعلى خير واموركم واحوالكم طيبه. هذا الفيديو هادي غنهربوا اونفا وصل وقت السفر، نهربوا من الشتاء والبرد والغيام وهذا الجو الكئيب. غنمشيو اي ديستيناسيون فيها شميشه، الرمال الذهبيه، البحر وداك الشيء. دونك غادي نمشيو لميامي بيتش. وقبل ما ندير لكم دي فلوغ غندير لكم دي فيديو ان شاء الله فيهم لي فلوغ شوبينغ ساريه وداك الشيء. غادي نوجدوا لي بريباراتيف ديال لو فواياج، لي فاليز. غنرجع بكم اللور توجدوا معايا لا فاليز ومن بعد نتلاقاو بور لو فول. ندير لكم دويره في هوم تور في لابارتمون اللي غنكريو في ميامي بيتش. وان شاء الله غندير دوطخ فيديو غادي يجيو فيهم لي فلوغ فيهم داكشي الحيحه والسفر والشوبينغ وداكشي الزوين. نهربوا شويه من هاد الغيوم اللي كاينين هنا في باغي. بور لا تروس دو تواليت ها شنو كان المهم هاد لا تروس دو تواليت اللي تري براتيك البنات. خديتها من اويشو دابا هادي شي عام ونص في الولادات ديال فاش كنت غنولد محمد. ديتها معايا لوبيتال اللي تري براتيك ديجا اللي امبيرميابل يعني واخا الماء واخا كلشي وهكا كتعمريها بداكشي اللي بغيتي وملي كتوصلي للبلاصه سواء لوطيل ولا لوبيتال ولا شنو عندك كتعلق من هاد اللعيبه في شي بيب وصافي كيبقى لك هادشي كامل حداك كتجبديه فاسيلمون. دونك غنوريكم انا شنو المهم هنا سيتي سونسي يكونوا جوج. جا الاخ محمد هز لي وحده ما عرفت فين دارات نقلب عليها، وحده درت فيها شامبون وحده درت فيها لو ماسك ديالي ديال الشعر. هادو خديتهم من اكسيون كانوا في اكسيون فيهم 3 نورمالمون انا درت غير جوج. هنايا خديت هاد ديماكيون ديال لي زيو و ديماكيون بور فيزاج. جي بروفيتي من لي هذا من لي سولد فيما كيكونوا لي سولد كناخذ منهم بزاف وكيبقى عندي لو ستوك هكا صغيورين فورما فواياج بور السفر كينفعوني. دونك هادو ها هما هذا بور لي زيو وهذا العادي ما عقلتش على الثمن ديالهم مي بون لو بوت ماشي نقول لكم الثمن غير لي زيدي وصافي. هاد لو جيل نيتوايون ديال لوكسيتان حتى هو كناخذ منه ديما بحال هكا سواء مره كناخذو مره لا بقات لي القرعه كنعمر غير بالنيتوايون ديالي. هذا ديال الزعتر زوين الوجه اللي دهني. هنايا ليدي عاوتاني اللي بغيت نوصل لكم سي فاش كنكون مثلا كناخذ كوفري ديال بارفان ديما هذوك لي جيل دوش اللي تيكونوا معاه تنخبيهم ما تنستعملهمش كنخليهم هكا للسفرات. بحال دابا هذا كان عندي في لو كوفري شحال هادي ها هو دابا غينفعني. هنا هادي لا ليمرا كلشي كنعرفوها. هاد الزيت ديال نيوكس كتعجبني كتخلي واحد الريحه غزاله لو كور للشعر لكلشي كتبقى ريحته زوينه. كندير انا بوكو بلوس لو كور ديالي وصا ميفيت انني ناخذ واحد لا كريم كبيره نتمتيه معمره بها الحاله. هاد بوما ليفغ حتى هو ديال نيوكس كنت خديت واحد لو كوفري فيه البوما ليفغ وهاد الزيت ولا كريم هيدراتونط ما عرفت شي 19 اورو ولا شي حاجه كانوا دايرين لي بروموسيون. شنو ثاني المهم لا بروسا دون بيان سور الكتريك ما تنساوش الشارجور. انا لي شارجور كاملين ديال لا بروس ديال كلشي كنجمعهم في صاك واحد باش ما يتوضروليش. هنا هاد لي سيروم دو فارسالي جو بروفيت باش نهضر لكم عليهم غزالين البنات. جربتهم الكحل ديالهم ريحته ما زويناش كنديرو في الليل ولكن فريمون تي هيدراتي مزيان. الابيض والفيولي كنديرهم تحت من المكياج غزالين كيعطيو واحد لي في سموث. دونك خديت انا هاد الصغيورين قلت نجربهم ابري غناخذ جو بونس واحد ناخذ الابيض وناخذ الفيولي اون فورما كبير. دونك دابا غنهزهم معايا كاملين في البويطه ديالهم. المهم سمحوا لي على صوتي راني ضربني البرد. ديودورون بيان سور. هاد لي بروسا دون هاد لي دونتيفريس كناخذ هكا صغيورين حتى هما تينفعوا بور لي فواياج كناخذ منهم بزاف وكل مره كنهز معايا واحد. هاد لا سي كريم هيدراتونط ديال لوكسيتان حتى هي صغيره نتوما كتشوفوا قداش وسط الايد جو صغيره تتنفع. هنايا كناخذ دي لانجيت هكا بور شحال الصباغه ديال ديسولفون كناخذهم من لو كلير. وهنا فيما يكون عندي شي ايشانتيون حتى هو كنخبيه للسفر باش ما نهزش معايا الريحه الكبيره وصافي. هادو لي كوطون وهادي الصبيغه وهادي ديال الحمام سي تو. ابري عاد كندير تو سكي هنا تو سكي دوايات دوك لي سميتو لي كريم سولير وداك الشيء غنجمعهم في هاد البويطه هادي. صافي تكون عندي هادي وهادي. وراجلي حتى هو عنده واحد هذيك في لو ميم برينسيپ ديال لا تروس دو تواليت حتى هي كتعلق من هنا تيعمرها بلي تروك ديالو وصافي كوم سا تهنيت من توسكي تروس دو تواليت تروس دو سوان. خلي غير جميع ديال لي فاليز اللي ساليت الجمع ديال الحوايج ديال ولدي غندير له لا تروس دو تواليت ديالو حتى هو ماشي تواليت مي بون كنجمع فيها كلشي. دوليبران سوفران بور النيف لي سيروم فيزيولوجيك فيسيدين كوكلوسيدال لا كريم دو شانج. واخا ما كنديرش لي لا كريم دو شانج ديما حتى لا طاب الحمد لله ملي تزيد عمرو ما طاب ديال جيل دوش و ميم طون شعرو. صافي هادشي اللي تندير ليه. وهادش لو تروك اللي غنطلع معايا للطياره فيه عاوتاني النيسيسير ديالو. فوالا قبل ما نقاد لا فاليز كنحط الحويجات البيسات كنحطهم باغ البيسه كل البيسه وحده بابياتهم هكا. هنايا هادو البنات لي فرنسا هادو راه كيتباعوا في اكسيون. هاد الشبيكات هادو كينفعوا في بزاف ديال اللعيبات.
هما دايرين بحال هكا. كاينين في بلاصه ديال حتى فين كاينين لي سانتر وداكشي. هنا درت لي مايو، هنا درت لي سوفيتمون كاملين. فوالا هكا تينفعوك تحطيهم في لافاليز، كتعرفي كل حاجه فين كاينه. هنا درت هاد الخنيشات ديال شيين، هما درت فيهم الصبيبطات وصافي. وهنايا البيجامات، هنا الحويجات كيف قلت لكم. وهكا كتجيني بلو فاسيل، كنحطهم في لافاليز وملي كنبغي نلبسها راه كنمشي ليها ديريكت. كنعرف ماشي كنبقى نهز، انا كندير في دماغي كنكتبها شنو غنلبس هاد النهار، اش غنلبس هاد النهار. وهكا كتجيني ساهله القضيه. كنقادهم في مافاليز. باغي بوغ ولدي، باغي بوغ راجلي، كلهم كنديرهم بحال هكا. كنجمع باغ البيسات، ماشي نجمع مثلا هاد الشورطات وهاد التريكوات ونقول صافي حتى تما ونلصقهم. دايوغ شو با لا سور، كاع البنات كيديروا هاد القضيه. المهم انا غير بغيت نبارطاجيها معكم وصافي. ولو جور جي وصل لو فول عندنا مع 12، دابا شي 8 بحال هكاك. دونك خصنا نكونوا واحد 3 قبل. المهم ما عرفتش كنعاود لكم التخربيق هذا. المهم بغيت غير نقول لكم نهار اللي تيكون عندي سفر، تيكون عندي ان فول هكا طول، ما تندير والو لوجهي. تندير اون كريم هيدراتونط هادي ديال نوكس، ها هي، حيت ما كنستحملش الماكياج يبقى متقل لي على وجهي. راكم عارفين كتبغي تحك عينيك بحال هكا ما كتقدريش. و هاد الاكتشاف ديال هاد بينيفيت، عرفتي رجعوا لداكشي ديال القديم الزمان ديال كتشد التعكايه راه حمراء ويديروها هنايا يديروها هنا. هو هذا. وفي الحقيقه ميم برينسيپ. تقدر مثلا بغيتي تشريه دير غير كان حمر يكون عندك، ديري شويه شويه هنا طلعي بالزنيقه زعما، وشويه في الفيم. هادشي اللي درت انا، درت ان تو بتي بو. نشوف فين نحط التليفون ونوريكم كيفاش. المهم هو تيكون بحال هكا. تديري نقيطه هنا ونقيطه هنا، واحد شويه فيمك. درت جو بونس ديجا كندير، بغيت نوريكم ناريه. المهم باش تعرفوا انه يحمر تحميرا. المهم نقص من هاد الشوهه اللي درت. المهم نديرو فريمون ان تو بتي بو. داكشي واش هو واخا زعما قرعه صغيره غاليه، ولكن راه كديريها شويه. هادي خديتها ب 19 اورو فاصله شي حاجه وصافي. ما قال المكياج، ما قال الطلي، ما قال، ما كنت براسك ما دايره حتى حاجه. ونضاضر هما اللي تيعتقوا في هاد اللقطات وصافي. وشفري راجلك تريكو حيت ملي تنبغي نسافر ما تنبغيش نلبس الجين وداكشي. دونك خصني باش حاجه مريحه لبست. خديت لي هادي ولابسه السروال ديال السورفيت عريض، وديت معايا واحد التقاشرات. ملي نوصل للطيران حيدت برديله، لبست تقاشرات واحد التخشخص زعما رطبين وانا هانيه. وبوغ اللي عندهم الدراري صغار، واخا انا راه اول مره غنسافر به، فايت مسافره به، ولكن هكا ان لون فول اول مره غنديرو. دونك شريت لي دي جوي جداد، شريت لي دي كريون دو كولور وراقي، دي بسكوي جداد عمرو ما كلاهم، دي تروك بحال هكا. دونك غادي جو في التيرني اونتر لو سان باسكو هو مازال كيرضع بلو سان، لو سان، لي جوي جداد، شويه الماكله، شويه النعاس، شويه البكا ضروري منه. يهزو فيصل يتمشى به مره في الطياره. دونك المهم صافا ايتر غالير مي بون ما عندي ما ندير. غادي نبارطاجي معكم كل شيء. المطار وصلنا بكري، بقينا شي 4 سوايع على لو فول. دونك بغينا نبروفيتيو الناس في هذاك لو صالون ديال نوريه لكم فيه واحد بلاصه ديال الناس. صافي كو محمد قال لك نو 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 هو يلو ديكوفرير. شوف دونك انتوا معايا غنقول لكم كيفاش غيدوز الفول، غنقول لكم كل شيء. المهم حنا اون فيان داريفي من مورا 10 سوايع ديال الفول. عرفتي راه هنا كاو، محمد مسكين حتى هو عيان. المهم نتلاقى معكم غدا.
Vraiment il est sympa, كاين فيه بيت نعاس، كويزين، صال دو بان، وجا قريب جا في ساوث بيتش، قريب للبحر. هو البحر من مورا ديك النخيلات. هادي لونطري ديال لابارت اوتيل. فوالا هكا هنا كاين لاكوي، ان بتي صالون، و ابخي نمشيو نشوفو دويره في لابارت اللي كرينا. ملي كتدخلوا كتلقاو هاد البيب صغير دايرينو هنا، دايرين فيه باراسول، دايرين فيه الشتا طيبه، المهم لعبات بارابلوي. هنا هاد التخربيق ديالهم. هنا everything is ready for you tips will be. هنا قالك زعما الا بغيتي تخلي ليهم سميتو شويه ديال البوربوار. هنا في ميريكان معروفين ينزل لهم بوربوار، كونطريرمون او جابون باقي نعقل فاش كنا مشينا ليه ما كيبغيوش عطيتيهم البوربوار بحال عايرتيهم. دونك بريف فوالا هكا. هنايا كاين التخربيق هذا المهم الزواق بعد ما نديرو به. هنا دايرين واحد دو كانابي باش زوينين. هاد لي كانابي كيرجعوا ديلي، دونك الا كنتو 6 ديال الناس مزيانه لكم هاد لابارت. هنايا 2 الناس، هنا 2 وبيت النعاس. فوالا هنا شريجه كيطلع على الجو، على الزنيقه بحال هكا، وادغوات كاين البحر. هنا دايرين تلفزه، وهنايا الكويزينه بتيت سالا مونجي. كوزينه فريمون فيها تو سكيل فو. هنا ديال القهيوه، الخبيز، المعانات، فريمون دايرينها ايكيب. دايرين الماء نتوما شفتوا، المقالي، الطنيجرات، داكشي اللي خاص. هنا دايرين واحد الفريرين، البيضه، هاد التخربيق هذا المهم انا كلشي كنصغرهم. الميكرووند، المعانات، اش كاين هنا؟ ما كاين والو. المهم هادشي هذا، الطبيصلات، الكيسان، وهنايا بلاصه الزبل حاشاكم. هنا ما كاين والو. المهم كاين زعما كاين باش تقضيو ولا بغيتو طيبوا الفطور وداكشي، ودايرين حتى الثلاجه. فوالا انا عجبتني لا صاله مونجي كيفاش مقادينها مع الكوزينه، جات زوينه. وابخي هنايا كاين بيت النعاس، دايرين هنايا الكريسي الناموسيه، الاخ هذا كيطلع لينا، ودايرين هاد البلاكار سادين واش دايرين فيه لي زافير ديالهم. وهنا هاد البلاكار هذا اللي بغيتو تحطوا فيه نحلو لي زافير ديالكم، حاطين دي سانتر، دايرين هنا بتيت كويت، مينطا، فويطات. وهنايا لا سال دو بان مخلطه قولي انا ولات كيكه. لا سال دو بان هي والطواليت هكذا. دايرين زعما لو نيسيسير، دايرين واحد لو سي شوفو، دايرين لو فويطات. هانتوما هنا دايرين لو سي شوفو، لي بابي تواليت، الفويطات، زعما داكشي اللي خاص كتلقاو. دونك هاد لو لين ديال هاد الاير بي ام بي الا بغيتوها البنات نخليه لكم في هذا في لا ديسكريبسيون. هو فريمون البلاصه فين جا خطيره، لحق جا في ساوث بيتش قريب للبحر. نطلع الزاج نوريكم. شفتوا المهم كاين شي ايفينمون كيوجدوا ليه، سوري، شفتوا كاين شي ايفينمون كيوجدوا مي ادغوات كاين البحر. دونك نخلي لكم لو لين في لا ديسكريبسيون. دابا حيت لا اوت سيزون عندهم داير شي 100 اورو الليله، مي راه الي با شير حيت البلاصه جا بلاصه فريمون استراتيجيك، ما كتاخدي لا ترونسبور لا حتى حاجه، كلشي قريب لك. اي فوالا هذه هي الدويره. غادي نبارطاج معكم لا روتين دو سوار. دونك كنغسلو وجهي بهاد لو جيل نيتوايون. دونك بلا ما نوريكم الرغوه والغسيل وداكشي، غير ملي تكونوا كتمسحوا البنات. كانت جاتني واحد ليستيتيسيان اسيي قولي ما كيحاضر، حيت ما عرفتيش كيفاش ندير الكاميرا وهي طالعه على الفوق. اسيي ما تمسحوش بحال هكا، غير تابوت كوم سا فو نابيمي با لا بو ديالكم. وتابوتي هكا مزيان بابا بابا بابا. اي فوالا دونك دابا سالينا نيتواياج، غندوزو لي سيروم اللي قلت لكم هادو. فريمون واحد قليله جي ريماركي ان ما بو ولات شويه تقادات هيدراتات.
لو سوار كندير هذا ديال فارسالي، هذا الكحل هذا مره كندير هو، مره كندير لو فيغ والبيض وهادو. شو وريتو لكم ديك مره كندير هذا، مره كندير هذا في الليل، وهاد البيض والفيولي كنديرهم تحت من المكياج. ريحته خايبه ريحته ما عتباني مع الحاول الخا، ريحته ما زويناش، ولكن والله لا كيدغاطي. وابخي كندير لا كريم هيدراتونت. دابيتود كنستعمل ديال نوكس اللي قلت لكم كريم فريش، مي دابا غندير هذه ديال ندير لا بوش مع ليفر ديال نوكس غيف دو ميل. الزيت ديال نوكس كنديروا اليديه ولا الرجليه لي كود هذاك التخربيق باش حتى هما يتغطاو حتى كنخليه بعدا باش الله. اي فوالا ونكون دابا حيت ما كنتش دايره المكياج افون، كنت دايره مكياج كنت غادي نستعمل هذوك لي ديماكيون اللي وريتكم كنجيب معايا وصافي. ودابا نمشيو نعسو. بون نوي. جيسبر هاد لا فيديو تكون عجبتكم، بحال ديما تكونوا استفدتوا منها شي حاجه. غنخلي لكم لي لين في لا ديسكريبسيون ديال لير بي ام بي، ديال الدار، ديال لي برودوي، ديال لا تروس و ديال الانستغرام ديالي. جو vous dis à très bientôt.